Ave. عدوا الولد
جابوا لك الفراخ يا عم سامي؟ ماشي. ارجع انت عجله ورا بقى يا حاج احمد عشان نجيبك كده ايدك تبان. احمد اظبط نفسك بقى عشان ايدك تبان. ايوه ماشي، ده هي لقطه بس. خد راحتك يا بابا خلاص.
على هنا يا بابا بقى عشان الحر ده والشمس ده والفحم ده.